هذا الخطيب الساذج المسكين هذا. أقل شيء راح أقول أن الوائلي فاسق. فاسق. خاصة إذا كان يبكي في صلاته. أخ أخ أخ، هذا السحر يسوي للناس، سحر. شايفين فرد واحد هالك قبل كم سنة من يصلي طول الصلاة شنو؟ وصلت نحيب وبكاء، مو هالشكل؟ بالركوع يبكي، بالقيام يبكي، الله أكبر يبكي سبحان ربي العظيم وبحمده، ويبكي يبكي يبكي يبكي، الله أكبر. أرتاب في شأني قبل ما أحقق في شأنه وأعرف أنه هذا يعني من أهل العرفان الباطل وأنه من هؤلاء المنحرفين نعوذ بالله. بالنسبة إلى محمد باقر الصدر، يا أخي المنهاج قائم، منهاجه قائم على أسس انحرافية. آخر كلمة لمحمد باقر الصدر قبل أن يقابل الله. نعوذ بالله من سوء العاقبة. سواء كتبه في الأصول، كتبه في الفقه، كتبه في حتى على فلسفتنا، حتى اقتصادنا. تصدق حتى كتاب اقتصادنا مشوب بأشياء كثيرة. نصر الله كم مرة ذكرنا هذا المثال؟ فسق. هذا الشرع لا نصادق على أنه مجاهد، أصلا ما نعترف به مجاهد. وبالله عليكم علي خامنئي إمام جائر أم إمام عادل؟ أي واحد بإمكانه أن يروح يبحث جيدا يكتشف أنه إمام جائر. وفتوى تصدر بمثل هذه اللغة الجارحة، لأنه لما لا أجد مثل هذا اللسان الطويل وهذه الجرأة في الإفتاء، أما لا يجيب، لا يجسر على أن يجيب أو يجرؤ على أن يجيب. وتلك من علاء ماذا؟ السفاهة. ونخوفكم شوية حتى بعدين تتأدبون وما تصدرون فتوى. ما شفنا فتوى سيستانية ولا غيرها، ما رأينا. هذه فتوى بعيدة عن الحكم، بعيدة تماما عن الحكم، ولا بد أن تسحب. ماذا يقول الخميني؟ إذا لم يكن هذا زندقة وكفرا وانحرافا، فأي شيء هو الكفر والانحراف؟ هذا من رؤوس الكفر، هذا اليعقوبي من رؤوس الكفر. طب مرض مو مشكلة، طفل ما يفتح، سفيه لابد يحجر عليه. اتقوا الله، ما خليتوا بينا شيء. واللي دا يدخلون على الخط خلي يسكتون أحسن لهم. هذول دا يدخلون هالفقاعات هنا وهنا. انتوا انتوا روحوا لعبوا بعيد، لا تجون هاي الساحات هذه، وإلا ترى نعرف احنا شو نسوي. ويا ويله اللي يقع في أيدينا ومجربين. نعرف كيف نجلده ونؤدبه، فلا يدخلون على الخط. احترموا كذلك،
توجهات مرجعية كبرى هي المرجعية الشيرازية التي تحتضن هذا التيار، ونحن في حل ما دام مرجع جامع للشرائط يجيز الناس. خلاص.